مرحبا، كيفكم؟ اشتقت لكم كتير كتير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، وفيديو اليوم رح يكون عن مشترياتنا لرمضان. وخلونا نبدأ الفيديو، let's go. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويلا نبلش. اول شي جبنا هاي السجادة للمطبخ، هاي شوفوا شكلها ما احلاها. تاني شي عنا جبنا هدول تواب المخدات، طلعوا كيف جبنا لونهم فضي، أول مرة نجيب هذا اللون فضي. هيهم كتير حلوين. المهم تاني شي عنا سلات. أول سلة هاي لغرفتنا، هاي السلة برضو، وهدول السلتين نفس بعض. هايهم يلا وهذا عملته ليان لرمضان. هيا. وهاي برضو جبناها للمعالق والشوك والسكاكين. هيها على شكل سلة. ثاني شي عنا جبنا هدول الفوانيس برضو زينة. هيهم. وكمان هدول، وكمان بضو برضو. هيو بضو أحمر. هاي الزينة طلع شكلها كتير حلو. استنى. Oh my God، هاي شكلها يا جماعة زي هيك تتعلق. واللي بعده برضه جبنا هاي، نورنا رمضان. هيها نفس اللي قبل هي برضو. هيها جبنا زينة كتير حلوة. okay، وجبنا هدول علب للأكل، طبعا في علبة كبيرة ومتوسطة وصغيرة. هيا وكمان جبنا هدول الواو، شوفوا مش عارفة هدول كيف متشبكين. هيهم استنوا اضوي لكم اوريكم. شوفوا كيف هيهم على شكل هلال وفي نجمة، شوفوا ما احلاهم. وكمان جبنا صواني، هاي شكلها كثير حلو، هاي اللون كثير عجبني. وهذا زهري نفس بعض بس اللون مختلف. والشي اللي بعده جبنا هدول السجادتين نفس بعض، هيهم دعاسات. هاي شوفوا من ورا كيف، هيهم نفس الشكل. وكمان جبنا هذا طقم الكاسات، هيو كاسات للشاي. سنطلع واحدة، شوفوا شكلهم. وكمان جبنا هذا طقم الكاسات، حتوريكم اياه من جوا، كتير شكله حلو للعصير. وبهذا الكيس جبنا هاي المريلة للمطبخ، لونها أصفر. هيها كتير شكلها حلو. شوفوا من ورا برضو شكلها حلو برضو من ورا. هلا هان في هذا لرمضان لغرفتنا، جبته كتير عجبني شكله. هذا صور فنانيس، صور فنانيس. هيا هو صغير بس شكله كتير حلو. هيا هاي من ورا مسحراتي، شفتوا شكله؟ تاني برضو كتير حلو. وهاي برضو جبت هذا كمان، هاي برضو شكله. هيو شايفين ما احلى. وهاي شكله من ورا. كثير حلوين اشكالهم. وهان جبنا اكواب مخدات للمجلس لرمضان، هيو جبنا اثنين. شوفوا ما احلى شكله، كتير حلو. وهذا كمان وكمان جبنا هاي الزينة على شكل فوانيس، برضو شكلها كتير حلو للزينة. طلعوا كيف شكلها. كمان بتضوي، استنوا اوريكم. ايوه شوفوا كيف لون ضوءها اصفر. هاي شوفوا شكلها كتير مرتب وحلو. المهم الشي اللي بعده هذا المفرش لطاولة السفرة، شوفوا ما أحلاه. كثير طويل. أيوة شوفوا ما أحلاه. والشي اللي بعده جبنا غلايات، هايهم غلايتين كبيرة وصغيرة. وكمان جبت وجبنا علب بهارات، هاي هدول. جبنا 3 أخضر و3 أحمر. هاي هون هدول الورود عشان نزين فيهم. هاي هون جبت كتير ألوان منهم، في كمان وكمان هذا اللون، هذا اللون كتير حلو، جبت منه اثنين. وكمان هاي، وأصفر برضو، كتير حلوين. وكمان جبنا هاي السجادة دعاسة. أنا جبت لونها بليق شوية على هذا اللون، طلعوا كيف هذا اللون بليق على هذا اللون، فكتير حسيته ماسك لبعضه. شوفوا ما أحلاها، هاي شكلها من ورا. وكمان جبت كمان وحدة للصالة، هيها شوفوا لونها كتير حلو. وكمان هذا اللون كتير كتير قريب من لون المخدات زي ما انتم شايفين، هاي طلعوا تواب المخدات نفس اللون تقريبا. وكمان جبت هدول مفارش بلاستيك للأكل، هيهم. شوفوا كمان هذا الهلال ليان عملته كتير حلو، طلع ما أحلاه. غير هيك جبنا هذا، شوفوا كيف لزق. وكمان جبنا هذه الزينة، شوفوا كيف ما أحلاها، على شكل فوانيس، كتير بتجنن. هي طلع، بس رح نجيب لها أحجار. طلع هيها. وكمان جبنا هدول، طلعوا برضو هدول بدهم احجار، رح نجيب لهم هيهم. جبنا هاي المبخرة الصغيرة، شوفوا شكلها كتير بجنن. جبنا هدول طلعوا كتير حلوين شكلهم، استنوا اوريكم اياهم. برضو هم كمان بدهم احجار، رح نجيب لهم برضو احجار. هيو هاي المبخرة الصغيرة الكبيرة، جبنا مبخرة صغيرة ومبخرة كبيرة. شوفوا wow، مكتوب عليها ابتسامة، بتجنن بجد. oh my God، طلعوا هدول، طلعوا كيف كتير كتير حلوين، بتجن. وكمان جبنا هاي الفروة تنتين، هيهم طلعوا شكلهم كتير حلو وناعم، wow. وكمان هاي مكتوب عليها رمضان كريم بالانجليزي، شوفوا شكلها كتير حلو. هاي اكبر حجم، وكمان هذا الحجم المتوسط، هذا الحجم الصغير، شوفوا ما احلى. وبس هدول كانوا المشتريات لليوم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. وكمان في فيديو روتينا في تنظيف وتزيين بيتنا، انتظروه، رح انزله ان شاء الله بعد هذا الفيديو. وبحبكم كتير كتير، لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe وتضغطوا على الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بحبكم، بشوفكم فيديو جديد، يلا bye.